لواء. اهلا، مساء الخير يا كابتن خالد. ازي حضرتك؟ وعايز اقول لحضرتك كانت حلقه جميله جدا جدا وبشكرك عليها. انا اللي بشكرك عليها. نعم. عملت لي مشكله لكن يعني غير مقصوده على الاطلاق. طبعا انا يعني انا لما اتكلمت على ان ابني اهلاوي، هو نفسه لما اتكلم قال لك احنا بنقعد مع بعض نتفرج على الماتشات ونهني بعض. احنا كان طول عمرنا ما كنا بنلعب في الزمالك، ما حتى ضد الاهلي كنا نخلص ماتشاتنا ونروح نقعد في الحديقه اللي في النادي الاهلي، الجنينه بتاعت النادي الاهلي، ده مكاننا كان. وانا بحترم النادي الاهلي جدا، وعلاقتي بكل اعضاء مجلس الاداره النادي الاهلي علاقه محترمه وعلاقه كويسه جدا. وكل الكلام اللي بيتقال على الفيسبوك انا اعتقد ان مفيش حد منهم ممكن يعتقد فيه، وفي بعض الكلام اللي ممكن يبقى مدسوس على لسان حتى الحاج محمد ابو وهاب وعلى لسان احمد الشيخ. فعلا ده كلام مدسوس. يعني تحققنا من انه هو مدسوس. يعني حضرتك اتكلمت مع الحاج محمد ابو وهاب ومع احمد الشيخ؟ قال لك في حد اتكلم مش انا، لان انا سافرت. ففي حد اتكلم يعني مش واحمد الشيخ قال له انا ما قلتش حاجه على سياده اللواء. ما انا متاكد ان هو ما قالش حاجه. لان انا انا لما اتكلمت مع احمد الشيخ وانا قلت للصحفي ان انا نصحت احمد الشيخ ما تروحش لا للاهلي ولا للزمالك. انت عندك الزمالك في عدد من الناس بيلعبوا في المكان ده وهم اكثر منك خبره، فمش هتلعب على حد فيهم. ولو هتروح النادي الاهلي برضه في نفس الحكايه. فانا ما قلتلوش على النادي الاهلي بس، لا. وبعدين في النهايه هو مش انا صاحب قرار التوقيع على الاستغناء. لو مش عايز اوديه مش هوديه. لا، وغير كده يا سياده اللواء، ما حضرتك يعني هو في النهايه هو من غير ما حضرتك تعرف راح مضى للزمالك. انا بالظبط كده. يعني مش عارف يعني مضى للزمالك. يعني هو لو هو مش عايز من الاول الزمالك مثلا، او يعني هو ولبس فانيله الزمالك وهو بيلعب في المقص او في تليفونات ولبس فانيله الاهلي، يعني حضرتك ما قلتش حاجه. انت حضرتك قلت كان ليه ميول للزمالك بدليل ان هو راح مضى، لكن بعد كده اما اتخانق مع احمد عيد او كذا فهو الراجل غير رايه وقال انا عايز اروح الاهلي. حضرتك ده اللي قلته بالظبط. انا مش عارف في ايه يعني. فبس الناس دايما تحب يا كابتن خالد تصور الامور على غير الحقيقه بتاعتها. وفي بعض الناس بتحب تعظم الامور وتخلق مشكله من لا مشكله. انا بحترم جدا كل اعضاء مجلس اداره النادي الاهلي، بحترم جمهور النادي الاهلي، بحترم جمهور نادي الزمالك، بحترم مجلس اداره نادي الزمالك. دول اكبر ناديين في مصر. وانا ما اقدرش اطلاقا اخطئ في حق اي نادي من الناديين. هو بس يا سياده اللواء ما حضرتك قلت يخلق من ظهر العالم فاسد، انت حضرتك بتقول بتهزر مع ابنك، يعني ابنك هو اللي فاسد. ابني اللي فاسد، يعني انا بهرج مع ابني. حضرتك بتهرج مع ابنك يعني الدنيا راحت لحته ثانيه خالص. ما انا بقول لحضرتك الناس بتحب تتصيد. هو قال لك طالما سياده اللواء قال فاسد يبقى قصده الاهلي فاسد، يبقى الدنيا فاسده، يبقى الاهلي فسد. الناس اللي عايزه تهدي النفوس دايما بتعمل كده. لكن لو الناس خدت الامور ببساطه وخدت كل جمله بمعناها الطبيعي، ما كبرتهاش، كانت امور كتير هتتغير في بلدنا. تمام سياده اللواء، يمكن برضو على موقع كبير اعتقد موقع تقريبا اليوم السابع مش فاكر ايه، ان خلاص دونجا مضى خلاص للنادي الاهلي 4 سنين، وكان